بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم. الفيديو اللي معانا النهارده إن شاء الله هو الفيديو الأخير في فيديوهات الكحة المزمنة أو السعال أو السعال المزمن. وعبارة عن عن العلاجات المنزلية لعلاج السعال السعال المزمن أو الكحة المزمنة أو الكحة لما بتطول. المفروض طبعا الحاجات المنزلية دي بتبقى إلى جانب الوصفة الطبية أو الإرشادات اللي قالها الطبيب المعالج. يبقى أول حاجة في العلاجات المنزلية هي اتباع الخطة اللي بيديها لك الطبيب الطبيب المعالج. واثناء طبعا تنفيذ الخطه اللي قايل لك عليها الطبيب المعالج، ممكن نجرب الحاجات دي، او ممكن الحاجات دي تساعدنا في العلاج. اول حاجه طبعا شرب كميات كافيه من من السوائل طبعا تعتبر من اهم مذيبات مذيبات البلغم ومذيبات المخاط، فبالتالي بتسهل بتسهل خروجه، وبالتالي بتقلل من من الفترة اللي بيقعدها السعال السعال المزمن. طبعا المشروبات السخنة زي الشوربة والشاي يعني حتى الشاي بس طبعا ما يكونش ما يكونش تقيل، او حتى العصير. يعني كل المشروبات دي هتعمل على تلطيف الحلق. انما السوائل الدافية اللي هي الشفافة طبعا دي بتعمل على إذابة على إذابة البلغم والإفرازات. طيب بعد كده ممكن تناول تناول العسل من ضمن الحاجات برضو اللي بتساعد على تهدئة تهدئة الكحة. ومش مفروض طبعا ان انا ادي العسل للاطفال اللي اصغر من سنة. يعني الطفل اللي اصغر من سنة مش مفروض انه ياخد انه ياخد عسل، لانه ممكن يحتوي على حاجات تضر تضر الطفل. ترطيب الهواء طبعا دي حاجة مهمة جدا جدا. مرطب الهواء يبقى معتدل. ويعني ممكن الانسان ياخد يعني حمام بخار لمحاولة إذابة الإفرازات والبلغ. تجنب طبعا تدخين التبغ. المفروض طبعا الامتناع عن التدخين تماما، وتجنب المثيرات بتاعه بتاعه الجهاز الجهاز التنفسي زي الكيماويات والالوان والاسباغ والحاجات اللي هي بتثير بتثير الجهاز التنفسي. يبقى الفيديو اللي كان معانا النهارده عباره عن العلاجات المنزليه لعلاج السعال المزمن. وقلنا معنى كلمه العلاجات المنزليه او اول بند في من بنود العلاجات المنزليه هي اتباع الخطه اللي بيديها لك الطبيب الطبيب المعالج. وتضيف عليها طبعا الحاجات دي: شرب كميات كبيره من السوائل، تناول العسل بس في الاطفال لا اقل من سنه، ترطيب الهواء، وتجنب تدخين التبغ. خلص الفيديو بتاعنا، يا رب نكون افدناكم. دمتم في رعايه الله وامنه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.